اللي هو سبيد ميترنج سيستم. سبيد ميترنج سيستم ده بيستخدم في انواع اخرى من المحركات، وهنا شكل البلانجر مختلف عن البلانجر اللي احنا شفناه اللي هو بورت اند هيلكس. ده هنشوف زيه بالظبط او قريب منه لما نيجي نتكلم على الديستريبيوتر بامب اللي هي المضخه الموزعه. هنا عمليه الحقن برضه احنا محتاجين ايه؟ محتاجين ان يبقى عندي الهاي بريشر تشامبر يحصل فيها املى وقود، وبعدين احقن الوقود ده واقدر اتحكم في كميه الوقود المحقونه. كميه الوقود المحقونه، الكلام ده كنا بنتحكم ازاي في كميه الوقود المحقونه في البورت اند هيلكس؟ ان انا بغير وضع الانجلر بتاع الايه؟ بتاع الهيلكس بحيث ان انا اغير الايه؟ الافكتيف ستروك، وبالتالي بغير كميه الوقود المحقونه. هنا اغيرها ازاي بقى؟ هنا اغيرها ازاي؟ بيبقى عندي اولا البلانجر بتاعي مختلف شويه، بيبقى فيه عباره عن ثقب داخلي كده في النص، وبعدين عندي فتحتين صغيرين، انلت فيهم الانلت، وهنا فيهم ايه؟ هنا عاده هذا النوع من الكريت الميترنج يعني بيبقى هذا الجزء كله على بعضه كده بيبقى موجود داخل الكومبارتمنت بتاعت البومب نفسها، او يعني الجسم بتاع المضخه، بيبقى هذا الجزء عايم داخل الوقود، يعني حواليه كده من كل ناحيه كده في وقود، يعني الحته دي عايمه في داخل الوقود، يعني دي كلها كده مليانه وقود حواليها. طيب في هذا الوضع اللي احنا شايفينه برضه احنا بنتحكم فيه بواسطه ايه؟ عندي عباره عن كامل، الكامل وهي في اقصى وضع اسفل كده هنلاقي عندي الفتحتين دول، فتحه منهم مفتوحه للوقود اللي هو اللي جاي اللي عايم فيها اللي هو الانجكشن يونت دي، يبقى هنا هيبدا الجزء ده بالوقود، الجزء ده كله هيجي ايه؟ بالوقود. وفي نفس الوقت فتحه الخروج عليها حاجه كده عباره عن سلايدنج سليف، حاجه بتتحرك اللي هو سلايدنج كده، بحيث ان هي تقفل لي الفتحه بتاعت الوقود اللي هي بتاعت الخروج، تقفل ايه؟ فتحه الخروج ده هنا، تقفل فتحه الخروج. طيب يبقى هنا عندنا دي الاول في هذا الوضع وضع النمل، هنا ده يبقى هنا بيملى الجزء ده ايه؟ بالوقود. بعد كده هيحصل ايه بقى؟ هيبتدي الكامل تلف، يرفع لي البلانشر الى اعلى. اول ما الفتحه ده اللي هي بتاعت الوقود دي تدخل جوه البارل، جوه البرميل ده هو او الاسطوانه الخارجيه دي، تبتدي تقفل. هنا بقى يبتدي عمليه الايه؟ بدايه الحق، يعني هنا بدايه الحق اللي هو يبتدي ازاي؟ يبتدي الضغط اللي هو في هذه المنطقه يزيد الضغط فيها لحد ما يقدر يتغلب على اللي هو السبرينج تنشن بتاع اللي هو الليفل ده، بعدين يفتح ويبتدي عمليه يروح على الرشاش، يفتح على الرشاش ويبتدي عمليه الحق. طيب يبقى هنا طول ما عندي الفتحتين دول مقفولين، هنا بيتم البلانجر طالع لاعلى كل ما ايه؟ ما عمليه الحقن ايه؟ بتكون مستمره. طول ما عمليه الحقن ايه؟ تكون مستمره. اول بقى ما الفتحه اللي تحت اللي هي ما تطلع من بره الجلاب ده او السليب ده تطلع كده، تقوم ايه؟ الحته اللي بره دي فيها ايه؟ فيها وقود اتلو بريشر، الحته اللي فوق دي فيها ايه؟ وقود اتهاي بريشر، يبقى هيتسرب الوقود هنا ايه؟ من الفتحه دي ايه؟ الى الخارج، وهنا يحصل سبيد ويبتدي اوقف ايه؟ عمليه الحقن. تاني هنا لما بيتقفل البورد ده هو بيبتدي عمليه الحقن، ويستمر عمليه الحقن لحد ما اللي هو الفيول اوتلت ده يتعافى يطلع بره السليم ده هو، يبتدي ايه؟ يحصل سبين او الوقود ايه؟ يطلع من هنا، ويبقى كده ايه؟ انتهت عمليه الحقن. اول ما الضغط يقل هنا الليفل بدأ يقفل على طول. ازاي بقى بتحكم في كميه الوقود؟ بتحكم في كميه الوقود ان انا اغير وضع السليم ده، وضع السليم، يعني بهذا الوضع ده كده هيبتدي يديني كميه وقود معينه. لو انا رفعت السليم ده اعلى شويه، ايه اللي هيحصل؟ الفتحه دي هتتعافى متاخر شويه، يعني كميه الوقود محطوطه ايه؟ هيزيد، يعني الفكر السلوك هنا هيزيد، الفكر السلوك هنا ايه؟ هيكون. كل ما حرك السليم ده اعلى، كل عمليه السبين مأخرها، وكل ما اخر عمليه السبين كل ما كان الفكر السلوك اكبر، وكل ما كان ايه؟ كميه الوقود المحطوطه اكبر. دكتور، نعم. هو ايه اللي بيخلي عندي ارتفاع في الضغط؟ يعني ايه اللي بيرفع ضغط الفيول؟ اللي بيرفع ضغط الفيول اللي عندي هنا، اولا في هنا صمام قافل اللي هو الليفل فالف بضغط سبرينج قوي جدا. ثانيا عندي هنا الحته دي مقفوله من هنا ومن هنا، والبلانجر هو طالع الفوليوم لان ده هيقل.
بتاعه البلانجر هي اللي بتخلق الضغط الاعلى. الاكسلريشن بتاع البلانجر لان احنا زي ما درسنا في الكلينيك طبعا الدي في او التراك الريت تشينج اوف فيلوسيتي يعني الاكسلريشن هي دي اللي بتسبب البريشر ريت، بتسبب البريشر ريت. واضح؟ يبقى من هنا الضغط بيبدا من هنا انت بتحدث كميه وبتتحركها كمان بايه؟ بسرعه متغيره فبالتالي هنا ايه؟ ممكن يبقى الضغط اللي هو الناتج من نيجي بقى نخش على النوع الاولاني اللي هو من اللي هو الاكثر شيوعا لحد دلوقتي اللي هو الانلاين ديزل انجكشن سيستم. الانلاين ديزل انجكشن سيستم. قبل ما ننسى يا جماعه ما اعرفش انتوا عملتوا جروب ولا لا على يمكن المجموعه دي عملت جروب حد اضافني ولا لسه ما فيش؟ عشان في اختلاف شويه عن السنه اللي فاتت لان لو جبتوا يعني جبتوا الحاجات بتاع الميزانيات وما فيهاش حاجه ممكن تبقى مفيده بس الفكره ان باجي انا عامل شويه ضغط شويه في الكورس علشان الوقت بتاع عندنا يا دوبك عدد محاضرات ما يزيدوش عن 9 محاضرات فيعني محتاج جدا فاحسن يبقى تاخدوا مني حاجه جديده يعني. بالنسبه للتكست يعني ممكن اسيبه لكم في تحت انا لازم دلوقتي اسيبه في المكتبه اللي تحت ماشي ولا عايزين في مكان تاني؟ ماشي ولا تحت ولا مكان تاني؟ لا المكتبه طيب اذا انجليزي الانجكشن سيستم زي ما شفنا في المحاضره الاولانيه خالص واتكلمنا على انواع بتاعه الانجليزي الانجكشن سيستم وكان من اهم النوع اللي هو الانجليزي انجكشن سيستم. زي ما قلنا السيستم ده زي ما الحاجات الرئيسيه اللي فيه عباره عن فول كان وفي بعد كده بيودي على ترانسفير بامب، ترانسفير بامب بيودي على فلاتر او فلتر او سلندر، بيودي بعد كده على هاي بريشر بامب وبعد كده بيودي على هاي بريشر لاين على الرشاش. والرشاش زي ما قلنا هو عباره عن ايه؟ عباره عن ميكانيكال انجكتور، ميكانيكال انجكتور بنتحكم فيه بواسطه اللي هو ضغط المفروض هنا بيبتدي هو اللي يحرك الكاميرا للاعلى والاسفل يقفلها او يفتحها. يبقى هنا عندنا لو بصينا لهذه الصوره توضح لي شويه شكل الايه؟ الهاي بريشر اللي هو انجكشن بامب بتاع هذا النظام. نلاحظ هنا اولا ان عندي هنا في كام شافت، دي كام شافت طبعا بتاع الانجكشن بامب. هنا فيها طبعا عدد من الكامات يساوي عدد الاسطوانات وعدد الكامات دي طبعا محطوط لها شيفت عن بعضها تبعا لايه؟ تبعا للفاير اوردر بتاع ايجنت، تبعا الفاير اوردر. طبعا هذا النوع من الضغطات بيبقى محتاج دايما الجزء السفلي فيه، الجزء السفلي ده محتاج هنا الجزء اللي هو فيه الكامات دي من الفولدر ده محتاج عمليه تسريب فدايما الجزء السفلي ده بيبقى فيه فتحه هنا زيت بندخل زيت يعني في المنطقه دي كده مليانه زيت بيبقى فيه جارد كده علشان كنت عايز افضي زيت واحط زيت جديد ولا حاجه يبقى عندي هنا دي دايما في زيت كزيت هنا. علاوه الكلام ده هنا على علاوه انها بتحرك لي البلانجر بتاع كل اسطوانه من دول كمان عندنا بيبقى راكب في الحته دي كده بيبقى في راكب على الهاي بريشر بامب يعني كمان ترانسفير بامب واخده الحركه بتاعتها برضه من عمود الكماد ده. يعني من عمود الكماد ده برضه ايه؟ الكامه وهي بتلف بتتحرك بايه؟ الحركه بتاعت اللي هي الترانسفير بامب حركه تردديه كده اللي هي بتساعد على ايه؟ بتوصل الروح المفروض الى ايه؟ الى الفلتر ومن الفلتر الى الفلتر اللي هو الميكانيكي اللي هو اللي بيبقى فيه الوقود اللي هو من خلال الفتحه دي كده. في فتحه كده ده بيبقى مدخل الوقود من هنا جاي من الترانسفير بامب على الثلاثه والثلاثه على الفتحه دي بيملى المجرى اللي حوالين الايه؟ البلانجر اللي هنا كده بيرجع حوالين البلانجر. ودي بعد الحقن زي ما شفناها بيبقى فيها جوه البلانجر جوه بالغ وفوقيها هنا في دليفري بالغ مودي على الهاي بريشر لاين. نفس البالغ ده راكب على جراب او سليج صغير كده، سليج ده ماسك فيه عباره عن ترس ناقص كده 3/4 ترس، والترس ده بيبقى بيزيدنا نحركه حركه زاويه بوسط ايه؟ اللي هو الكنترول لاج ده ممكن احركه ايه؟ من الكنترول لاج بحيث ان انا اغير من كميه الوقود المحمول. طبعا هنا ممكن يبقى في حقن من اسطوانه واسطوانه ثانيه ما فيهاش حقن وهكذا، فهنا البريشر داخل الفلويد جارد ده بيبقى متغير، ممكن
لان احنا دايما زي ما بنقول كده ايه؟ احنا عايزين دايما نحافظ على ايه؟ البريشر ديفرنس اللي هو من الفتحه بتاعت الرشاش تكون الى حد ما ثابته عشان اقدر اقول ايه؟ ده لما الوضع الجديده دي يخلي الهيليكال جروب في هذا الوضع كميه الوقود محطوط قد كده. يبقى هنا زي ما قلنا الفلو من خلال النوزل بتاع الرشاش معتمد على ايه زي ما قلنا؟ اولا الاريا بتاعت النوزل البريشر ديفرنس بالتايم اللي هو لازم يقل فتحه الايه؟ النوزل دي. فهنا لو ما كانش الضغط ده داخل الفلو الجدري ثابت يبقى هنا عندي البريشر ديفرنس ما اقدرش ايه؟ اطمن ان هو قيمه ايه؟ ثابته. عشان كده يبقى الفلو كده يرجع لي الوقود اللي هو زاد يعني اول ما الضغط يزيد هنا يرجع لي شويه وقود الى الخزان بتاع الوقود مره ثانيه عشان ايه؟ ما يحصلش بيلد اب للبريشر بتاعته. بالنسبه لي وحده الحقن زي ما شفناها نشوفها تاني بالتفصيل. يبقى عندي هنا ادي عمود كمان بتاع المضخه وبعدين في فولور هنا اللي هو بيحرك لي البلانجر الاعلى والاسفل والبلانجر ده طبعا بتاعه الاسفل هو عباره عن السكرين ده وهنا البلانجر ده من اسفل ممسوك بواسطه الجياب والجياب ده مفرغ عليه اللي هو الترس الاحمر اهو الترس الاحمر ده كده والترس ده ممكن يحركه الايه وفوق هنا البلانجر موجود هنا فتحتين الفتحه الاولى اللي هي بتاعت اللي رايحه على الليفر البال وبتودي على الرشاش او طيب الرشاش طيب وبعدين الرشاش وعندي فتحه ثانيه جانبيه كده عشان ايه دلوقتي لما مفيش حقن يبقى فيه كميه وقود بتمر من خلال الرشاش عشان عليه ايه؟ ريديشن وكولين وبترجع مره ثانيه برضه الفتحه دي الى ايه؟ الى الخزان مره ثانيه. الفتحه دي بترجع الى الخزان مره ثانيه. دكتور معلش في الفتحه دي انا مش نعم. ايه؟ ده النوزل يعني لا ده كده اللي هو دي وحده الحقن اهي. بتودي بعد كده ده الليفر ده الفتحه دي بتودي على ماسوره بتودي على الرشاش اللي هو زي ده كده. زي ده بتودي على الرشاش. ولا؟ نشوف فيلم كده بسرعه. لا تشغل This section examines the in-line injection pump. Some diesel engines use in-line injection pumps to meter and raise the pressure of the fuel. The basic principle is for a plunger to act on a column of fuel to lift and inject the needle off its seat. Inside the pump is a pumping element and a delivery valve for each cylinder of the engine. The element has a barrel and a plunger that fits inside it. Their accurate fit and highly polished finish ensures only minimal fuel leakage past them without needing positive sealants. The barrel usually has two holes or ports called the inlet port and the spill port. This section examines the in-line injection pump. Some diesel engines use in-line injection pumps to meter and raise the pressure of the fuel. The basic principle is for a plunger to act on a column of fuel to lift and inject the needle off its seat. Inside the pump is a pumping element and a delivery valve for each cylinder of the engine. The element has a barrel and a plunger that fits inside it. Their accurate fit and highly polished finish ensures only minimal fuel leakage past them without needing positive sealants. The barrel usually has two holes or ports called the inlet port and the spill port. They connect the inside of the barrel with the gallery. The gallery contains filtered fuel from the low pressure system. At the top of the barrel is a delivery valve holder, and the pipe to carry fuel to each cylinder.
valves had a gear strap on top of the plunger. A camshaft, cam follower, and spring move the plunger in reciprocating motion. When the plunger is below the ports, fuel from the gallery enters the barrel above the plunger. This ensures the barrel is full of fuel. As the camshaft rotates, the plunger is pushed past the ports. The highly polished surfaces cause a sealing effect, trapping the fuel above the plunger. Moving the plunger further raises the pressure of the fuel. This forces the fuel out past the delivery valve along the fuel line to the injector. Fuel flows to the injector until the control edge uncovers the spill board. The pressurized fuel above the plunger then moves down the vertical groove to the angular groove and into the spill board. The delivery valve stops fuel leaking from the pipe back into the inlet. It reduces pressure in the fuel line to ensure there is no drilling by the injector. The delivery valve has a relief plunger and a conical face which is held against its matching seat by the delivery valve spring. The relief plunger on the valve is a close fit inside the bore of the delivery valve seat. When the fuel pressure rises, the delivery valve is lifted off its seat. When the plunger is clear of its bore, fuel flows to the injector. When injection ceases, the pressure below the delivery valve drops to gallery pressure. Fuel pressure above the delivery valve forces the valve towards its seat. The relief valve enters the seat bore, sealing the volumes above and below the delivery valve. Further movement of the delivery valve during its seat increases the volume in the injector pipe and reduces the pressure effect. This drop in pressure causes the injector needle to snap shut, helping to prevent fuel dribble from the injector. The conical face of the delivery valve then contacts the seat, further sealing the plunger from the injector pipe. Rotating the plunger controls the length of the stroke for which the speed cord is gathered. This is called the effective stroke. It influences how much fuel is delivered to the injector. A short effective stroke means a small amount of fuel is injected. A longer effective stroke lets more fuel be delivered. To stop the engine, the vertical groove on the plunger is aligned with the spill board, which stops pressure in the barrel rising. The plunger is rotated by a control sleeve, a rack, and a pinion. Moving the rack rotates the pinion, the control sleeve, and then the plunger. The rack's movement is controlled by the gun. Thank you.